أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا ومرحبا. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا مزيانين إن شاء الله. شحال هادي ما تحدثت معكم. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الفكرة، ولو أني زعما ما كنكونش موجدة شي محتوى، كنقول نشارك معكم أي حاجة. خوتي خواتاتي، اليوم بغيت نتكلم لكم على الإصلاحات وعلى اللي كي يقوموا بها في المغرب بالمناسبة ديال كأس إفريقيا وكأس العالم إن شاء الله. راه في المغرب كنظن الإصلاحات كاينة والتجديد. في طنجة، أنا بما أني مدينة طنجة، راهما كي عدلوا بزاف ديال المواطع، وما شاء الله طنجة غتولي يعني فحال أوروبا. على كل حال، راه المغرب كله مزدهر وكله غزال. كانوا بداو ب سيدي بوعبيد، كانوا طيحوه وبدلوه من ال parking وبدلوا داكشي وبدلوا بزاف ديال المواطع، منهم الفندق، فندق الشجرة اللي قديم وكنعرفوا مع هاد جدودنا وهيداك. وهاد الايام ريبوا هذيك اللي قبلت الفندق، حتى هو فندق فحال فندق فيه الخضره، فيه يعني عشوائي، والناس كتجيب الطرف الخبز ديالها بالحلال، يعني طالبين معاشو. دابا البلاصة الجديدة اللي في شارع فاس حتى هي كيريبوها وعطاوهم في عشابه في الهبطه درادب. ان شاء الله يكون كلشي مزيان. شنو كنتمناو؟ غير هاد الناس اللي اصحاب هذاك الشيء يعني حتى هما ما يضيعوش، حتى هما مساكن على قد الحال وكيجيبوا الرزق ديالهم بعرق الجبين ديالهم، يعني يعوضوهم ان شاء الله. راه المغرب ما كاينش في حاله اصلا. ان شاء الله خصنا نحمروا الوجه في كاس افريقيا وفي المونديال، كيف ما كيحمرنا الوجه الفريق ديالنا الشاب. ان شاء الله يكون كلشي مزيان. راه طنجة عينوا فيها ترامواي لان حنا ناقصين المواصلات، ما كيكفاوش ديك الترامبيات اللي عندنا، ما كيكفاوش. راه المدينة كبيرة وزادت. ان شاء الله ملي غيكون ترامواي كيربط ما بين بغوغا، كزنايه، بزاف ديال الاماكن، غيكون افضل، يعني ما يكونش عندنا هاد الازدحام وهاد الناس اللي كيبقاو بلا مواصلات. خوتي خواتاتي، راه المغرب مزدهر ويزيد ان شاء الله يزدهر. راه ما ناقصنا حتى شي حاجة على الاوروبيين ولا امريكا. راه حنا عندنا كل خير، خصنا غير يكون داكشي bien réparti، يعني منظم مزيان والسلام، وما يضيعوش الناس هادو اللي بدلوا لهم الحوانيت ديالهم، بدلوا لهم ديك الاسواق ديالهم، ما يضيعوش في ديالهم وصافي. ما هي باش نقول لكم، راه حنا ما عندنا الحمد لله ناقصنا حتى حاجه، عندنا جميع الخيرات، جميع شنو داكشي، ديك المرافق اللي عندنا وديك المعالم اللي عندنا قدامين. bien sûr خصهم يترمموا ملي كيتطول المده. ودابا بما انهم ريبوا بعض المواطع، ديك المواطع كانوا عشوائيين، واخا فيهم واحد الذكرى الوالدين ولكن يعني عشوائيين. لو عملوا شي حاجة اخرى تكون كتار كبيرة وفيها les parkings وفيها بزاف ديال الحاجات اللي كان نحتاجوهم، غيكون افضل. ايوا كنتمنوا ان شاء الله هاد الكره اللي عتنظم عندنا تدخل علينا بالخير. راه فعلا عتدخل الخير، وما نتحشموش حنا في ديك المقطعات اللي عندنا، يعني ما يكون عندنا حتى شي حاجة ماشي في محلها، يعني ما تكونش عندنا حتى شي حاجة عشوائية ولا بالزنق ولا هذا، باش يعني انتما كتعرفوا كتمشي واحد النظرة على البلد المتحضر. ان شاء الله راه ما خصنا تاخروا، عندنا كل شيء عندنا، راه العلماء لا les مهندسين لا كل شيء، تبارك الله. راه المغاربة قراو وفاتوا حتى الاوروبيين، لان حنايا الحضارة جات من عند العرب. اخوتي خواتاتي، انا بغيت غير نشارك معكم هذه الفكرة لاني باقي الصباح وما. ما كنوجد لا محتوى لا والو، كنبغي غير نشارك معكم اللي جا في الفكرة ديالي، وبعض الاحيان الا كنت شي موضوع نقدر نصورو. كنتمنى تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر وتشجعونا، جزاكم الله خيرا، ونجبروا التعليقات ديالكم. دابا راه طنجة عارفين المواطع اللي تبدلوا، راه الفندق سيدي بوعبيد، بعض المواطع راهم عارفينهم، وحتى الناس تبارك الله ديال الداخل راهم كاين اللي كيجيو لطنجة عارفين المواطع ديالها مزيان. قلت لكم المهم الى الامام والى الازدهار، راه ملي كنخرجوا كنجبروا داكشي كيتهدم وكي يوجدوا، والله يجعل البركة في اليد اللي كتخدم، والله يعاونهم على الاصلاحات، والله يجعل ان شاء الله البلد دائما المغرب يكون يعني مزدهر، ويكون كي يجيب لنا العز. خوتي خواتاتي، يومكم سعيد، الى اللقاء، سلامه.